إلا بغينا نبينو أن grand f اللي هي هادي فونكسيون بريميتيف ديال بوتي f خصني نحسب f grand f بريم هادي اللي كتبوا لنا خصها تكون هي فونكسيون بريميتيف نحسب لها بريم grand f بريم دو x خصني نلقى في الريزولتا فينال بوتي f دو x ها grand f بريم هي x ln x moins x moins 2x بريم جبر عطينا هي x ln x بريم moins 2x بريم اش بغات تعطينا هادي x ln x نعاودها دو فوا علاش حيت عندنا برودوي فوالا x ln x بريم لهادي بريم لهادي موان 2 بريم ديال هادي شحال هادي هي ln x 1 فوا ln x هي ln x بلس x فوا 1 sur x موان 2 بغات تمشي هادي مع هادي هي 1 موان 2 نعم هي ln de x moins 2 ln de x moins 2 لا ln de x plus 1 moins 2 حيت هذا هو 1 لا ديريفي ديال نومبر فوا x هي داك لو نومبر فتعطينا هذا بلس 1 موان 2 هي ln de x moins 1 اشنا هي هادي f de x هي بوتيت f de x صافي دونك هي بوتيت f de x دونك ملي حسبنا grand f prime de x لقينا هي بوتيت f الوغ grand f اش تكون fonction primitive de لا فونكسيون بريميتيف هما الاولى صافي الوغ grand f de x est primitive de petit f sur 0 plus l'infini. صافي فهمتوا هادي دونك الا بغينا نبينوا ان اون فونكسيون ايت اون فونكسيون بريميتيف ديال وحده خصني ندير نحسبوا بريم ديال هذيك اللي قال لك هي لا فونكسيون بريميتيف ونلقاوها هي لا فونكسيون الاخرانيه. انا نعطيكم ان اوتر اكزومبل تقادوا راسكم دابا قال لك montrer que grand h est une fonction primitive ديال petit h تمشي قلنا لهادي اللي قلنا نبينوها انها فونكسيون بريميتيف خصني ندير لها لا ديريفي ديالها ومنين ندير لا ديريفي خصني نلقى الريزولتا هو petit h اشنو هي grand h هي x plus 2 ex moins x غندير لها بريم صافي وغندير هادي اش بغيت انا ان برودوي x plus 2 ex plus x plus 2 ex وندير بريم لهذا وبريم لهذا موان 1 x بريم هي 1 دابا عطينا x plus 1 x plus 2 بريم هي 1 دونك 1 fois ex هي x plus x plus 2 ex moins 1 ملي غنبغي نعمل ما نعملش هادو اللي ما فيهمش ex كاع كاين ان اوتر استيوس الا حسبت هادشي مقاد خصني غير هادشي نحسبو مقاد تنمشي نحط هاد بوتي تاش دو اكس اللي عطاوني دونك انا عارف راسي غادي نوصل لبوتي تاش نحط هادي هكا راه هي التعميل ديال هادي نيت دونك غتعطينا هي اكس بلس 3 اكس موان 1 اشنو هي هادي غير عافاكم ضروري نكتب بوتي تاش الا ما كتبتهاش راه ما جاوبتش صافي راه الا ما كتبتش بوتي تاش هكا راه الا ما كتبتش بوتي تاش شوف شوف راه ما صحيحش دونك كون تاش ولا اش دو اكس ولا انت اللي مرات يعطوك اش مرات يعطوك اف مرات يعطوك جي كل مره يعطوك دو grand h ندير اش بريم est primitive est égal à hx القى h prime القى هي h x d'où grand h est primitif de petit h sur r صافي واضح حتى لهنا صافي دابا ندوزو ليكزومبل 3 حيت هذا مخداس خصنا نحسبو grand g prime de x او grand g prime de x égale واش x ln x plus ex غندير لها بريم صافي لا ديريفي ديال x ln x هو تصنتي x ln x plus x ln x نعاودها دو فوا حيت هذا سي ان برودوي تندير بريم لهذا وبريم لهذا x حتى هي تندير لها بريم بريم ديال x هي 1 ضرب ln دو x هي ln دو x plus x فوا 1 sur x بغنمشي هذا مع هذا plus ex اللي هي اش ln de x ln x plus 1 plus ex هذه هي petit g de x صافي donc grand g prime de x égale petit g de x alors d'où داكشي الله يعطيك g est primitive de petit g sur 0 plus لا باقي شي راه واحد